وقع للتو عقدا لشراء 50 طائرة مقاتلة من طراز F-35، واستدار وطلب من فرنسا مناقشة شراء طائرات مقاتلة من طراز رافال، وفكرت في شراء طائرة هجومية إلكترونية من طراز كرالر. هذا الطاغية المحلي هو بطل الرواية اليوم في سلاح الجو الإماراتي، وإن تاريخ القوات الجوية الإماراتية قصير حتى في الشرق الأوسط. فبعد كل شيء، كان الإمارات العربية المتحدة تسمى دولة مستقلة حقا في نهاية عام 1971. بحلول عام 1999 تم دمج القوات الجوية الإماراتية من قبل القوات الجوية لإمارة دبي وأبو ظبي. وعلى الرغم من أن الوقت كان قصيرا، لكن قوة سلاح الجو الإماراتي ليست ضعيفة. تعتبر الطائرات المقاتلة المستخدمة حاليا من قبل القوات الجوية الإماراتية، وخاصة طائرات ميراج الفرنسية من 2000 إلى 19-16 أي الأمريكية ممتازة في الأداء. ميراج من 2000 إلى 9 هو نموذج طورته شركة دسو الفرنسية على أساس ميراج من 2000 إلى 5، وقد تم تحسين قدرتها القتالية الجوية وقدرتها من الأرض إلى الأرض. السرعة القصوى هي ماخ 22، نصف قطر القتال يبلغ طولها 740 كيلومترا، ومداها الأقصى 3900 كيلومترا. وهو جيل جديد من المقاتلات متعددة الأدوار. يحتوي ميراج من 2000 إلى 5 على عمودين كبيرين فقط تحت الأجنحة. بعد تعليق أسلحة جو أرض، لم يعد بإمكانه حمل خزانات الوقود، ويقصر بشكل خطير نصف قطر القتال البري. لذلك طورت ميراج من 2000 إلى 9 عمودا بطن فريدا من نوعه، والذي يمكن تركيبه بطريقة مزدوجة مع 2 BM500 قنبلة موجهة بالليزر، بحيث يكون لديه القدرة على تركيب قنبلتين موجهتين بالليزر، و2 من خزانات الوقود المساعدة الكبيرة، و6 صواريخ جو أرض، مع أقصى وزن للإقلاع يبلغ 18,000 كيلو جراما. صواريخ BM500 الموجهة بالليزر المستخدمة فيها مزودة بالرادارات يورديوي، ولها القدرة على إطلاق صواريخ جو ميك النشطة الموجهة بالرادار متوسطة المدى، وتجدر الإشارة إلى أنها لا تنبعث منها كهرومغناطيسية موجات. لا داعي للقلق بشأن عمليات البحث عن الرادار المحلية كشفها بالأشعة تحت الحمراء، كما أن الكاشف متعدد النقاط أكثر حساسية بعشرات المرات من الصواريخ الموجهة بالأشعة تحت الحمراء مثل AI-11، ويمكن اكتشافها خارج خط الرؤية. تمكن الطيار من مهاجمة أهداف متعددة في نفس الوقت، وفي نفس الوقت فهي مجهزة أيضا بمعدات مشتركة للأسلحة الأمريكية يمكنها إطلاق الصواريخ الفرنسية والصواريخ الأمريكية. ورادار يورديوي لا يحسن أداء الهجوم الأرضي فحسب، بل لا يمكن الاستهانة به أيضا في القدرات المضادة للسفن، والتي يمكنها التحكم في صاروخ فلاينغ فيش للهجوم في نفس الوقت 2 سفن في اتجاهات مختلفة. أدى الأداء الممتاز ميراج من 2000 إلى 9 إلى دخول القوات الجوية الإماراتية في عقد بقيمة 929 مليون دولار مع دسو الفرنسية في عام 2019 لترقية أسطول ميراج 2000 النشط، بما في ذلك ترقية وتثبيت رادار يورديوي شرطة 3 أكثر تقدما، وتثبيت كمبيوتر مهام جديد، وتعديل شاشة قمرة القيادة. يتم تثبيت جراب الاستهداف الإلكتروني البصري تاليوس، ويتم الحفاظ على الجسم لإطالة عمره. يمكن القول إن مقاتلة F-16 المجهزة من قبل القوات الجوية الإماراتية هي الأكثر تميزا في سلسلة F-16 الأمريكية، وهي نسخة مخصصة حصرية من الإمارات العربية المتحدة. والتغييرات التقنية المذكورة أعلاه هي الأكبر بين جميع عائلات F-16، وأيضا أعلى علامة فارقة في التطور التكنولوجي لعائلة F-16. في عام 1998 وقعت الإمارات العربية المتحدة عقد شراء مع الولايات المتحدة بمبلغ إجمالي قدره 64 مليار دولار أمريكي، مما يتطلب من الولايات المتحدة تطوير أحدث طراز يعتمد على F-16 ثم شراء 80 من هذه المقاتلة الجديدة. يجب دفع النسخة الخاصة المخصصة بالكامل مقدما، لذا فإن 64 مليار دولار أمريكي تشمل أموال البحث والتطوير، ومتوسط تكلفة كل مقاتل هو 80 مليون دولار أمريكي. من المظهر، مقارنة بالطائرة F-16C قبل الجيش الأمريكي، تغيرت نسبة على الأقل من هيكل جسم الطائرة F-16A، والأبرز هو في الواقع على جانبي الجناح، كل منهما به غطاء قابل للفصل خزان الوقود المطابق. يمكن لخزان الوقود المساعدان استيعاب 1300 كيلو جراما من الوقود، وزاد الوزن الفارغ للطائرة بمقدار 450 كيلو جراما. لكن استخدام محرك جنرال موتوز الجديد زاد من قوة الدفع بنسبة، وزاد وجود الطائرة نصف القطر القتالي للطائرة.
وإلكترونيات الطيران الأساسية ونظام التحكم في الطيران لطائرة F-16E هو المكان الذي يحتوي على أعلى محتوى تقني. تستخدم إلكترونيات الطيران الخاصة بالمشتقات الأخرى للطائرة F-16 معالجات عسكرية عامة، ولكن تم استبدال F-16E بمعالج عالي الأداء. يتم أيضاً عرض جميع طرق عرض لوحة العدادات على شاشة كبيرة، مما يساعد بشكل كبير في تعزيز إدراك الموقف التكتيكي وتحسين سلامة التلاعب. في الوقت نفسه، تم تثبيت IQ-32 الفريد من نوعه للتتبع بالأشعة تحت الحمراء الأمامية ونظام الملاحة. وهناك برج كروي مبدع أمام قمرة القيادة، والذي لا يحتوي فقط على وظيفة الملاحة بالأشعة تحت الحمراء، ولكن لديه أيضاً بحث بالأشعة تحت الحمراء وقدرات التتبع للأهداف الجوية. من خلال ضبط زاوية الرؤية، يمكن للطيار البحث عن طائرات العدو والتقاطها ليلاً، وتوفير العديد من المعلومات التكتيكية المهمة للطيار من خلال العرض في وسط قمرة القيادة. على سبيل المثال، عند التزود بالوقود في الهواء، يمكن للشاشة تمكين طيار لمراقبة موقعه الحالي والمنطقة المستهدفة، دون إنفاق الكثير من الطاقة لتخيل وضع ساحة المعركة، بحيث يمكن للطيار التركيز أكثر على التكتيكات. بالإضافة إلى ذلك، تم تثبيت نفس معدات ربط البيانات مثل القوات الجوية الإماراتية وأسطول ميراج 2000 الأصلي للحفاظ على قابلية التشغيل البيني للبيانات للقوات الجوية الإماراتية أثناء العمليات. بالإضافة إلى الطائرتين المقاتلتين المذكورتين أعلى، قد تتاح لدولة الإمارات العربية المتحدة أيضاً الفرصة لتصبح أول دولة عربية تحصل على طائرة F-35 وفي عام 2020. توصلت الإمارات إلى اتفاق مع الولايات المتحدة لشراء 50 طائرة مقاتلة من طراز F-35 لتكون مصحوبة برسالة F-18G كرالر. باعتبارها الطائرة الهجومية الحربية الإلكترونية الوحيدة في العالم، فإن طائرة F-18G تستخدم بشكل أساسي لقمع نظام القتال للعدو في الوقت الحالي فقط الولايات المتحدة وأستراليا تمتلكها في العالم. لا يمكن استخدام F-18G فقط كطائرة استطلاع إلكترونية لجمع المواقف الإلكترونية المختلفة، ولكن أيضاً لديها القدرة على القمع الإلكتروني، والتي يمكنها تنفيذ التداخل الإلكتروني، حتى الضربات الإلكترونية، واستخدام الصواريخ المضادة للإشعاع، وتدمير الرادارات الأرضية وغيرها من أهداف. إنه لأمر مؤسف أن مقاتلة F-35 ليست مناسبة لدولة الإمارات العربية المتحدة، فالطائرة F-35 هي مقاتلة متطورة للغاية، لا شك في ذلك، لكن القوات الجوية الإماراتية لا تستخدمها مع تجهيز F-16 حالياً. يمكن للإمارات أن تسحق الحوثيين في إيران واليمن، والإمارات أيضاً مفصولة عن إيران عن طريق البحر. بالنظر إلى بعضها البعض، فإن الأماكن الأكثر أهمية مثل دبي وأبو ظبي ومحطات الطاقة النووية قريبة من إيران. بمجرد أن تتبنى إيران تكتيكات متناظرة مثل استخدام الطائرات بدون طيار، الزوارق الحربية الصغيرة، وحتى تسلل العملاء، من الواضح أن F-35 لن تنجح. ما هو الدور الذي تلعبه؟ لا يمكن استخدامها إلا كرادع بالقوة. ومع ذلك كانت الإمارات العربية المتحدة تقريبا في سلام مع إيران على مر السنين، ولا تعتمد على التهديدات العسكرية. ومع ذلك، بمجرد أن تختار إيران نظام الدفاع الجوي الروسي S-400 قد لا تتمكن F-16E وحدها من التعامل مع إيران، فإن F-35 و F-18G هما الخياران الأفضل لدولة الإمارات العربية المتحدة. ما رأيكم يا أصدقائي؟ من فضلك اترك تعليقا أسفل الفيديو. نراكم في العدد القادم.